مرحبا أصدقائي شباب وبنات، أتمنى تكونون بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحباكم وأعزاكم. وياكم أحمد من قناة تعلم بالعراقي. طبعا آسف على القطعة الطويلة، ويمكن بعضكم يعرفون بعضكم ما يعرفون أنه كان ذلك بسبب مشاكل تقنية، يعني عندي مشكلة بالتسجيل. صراحة المشاكل ما انحلت يعني 100%، لكن أني يعني بعد خلاص يعني لازم أبدي أنزل فيديوهات، خصوصا عندي يعني أفكار كلش هواية، وإن شاء الله راح أتواصل وياكم على هذه القناة. طبعا بالمناسبة أنا سجلت عدة فيديوهات سابقة، يعني محاولات كانت فاشلة مع الأسف، يعني كان أكو خلل بالتسجيل. لذلك اليوم راح نتعلم درس عن موضوع كيفية عمل صدى للصوت ببرنامج لوما فيوجن. فإذا كنت مهتم بهذا الموضوع فانتظرني بعد الفاصل. اوكي شباب، اكو طريقتين على مود تضيفون صدى للصوت. يعني هسه مثلا عندنا احنا هذا، هسه اول شي خلينا نسوي مشروع هنايا، نسميه ايكو. اوكي اكو اوكي ونستدعي هذا ال الصوت اللي هو عبارة عن مقدمة مال الحلقة. هذا اسمعوا. مرحبا أصدقائي شباب وبنات، أتمنى تكونون بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحباكم وأعزاكم. اوكي، هسه هذا مثل ما سمعتوه بدون صدى. فاكو طريقتين لإضافة الصدى. الطريقة الأولى طريقة يعني شوية يعني طويلة، بس أنا لازم أشرحها، واكو طريقة سهلة. فالطريقة الطويلة يعني مو طويلة كلش، وإنما طريقة خلينا نقول تقليدية. اوكي، البداية انه لازم نستنسخ، نسوي كوبي هذا الصوت، دوبليكيت. اوكي، ونسحبه هنايا. هذا نوسعه قدر الامكان. خل افعل التاتشز على مود تبين الامور. هنا شو تاتشز. اوكي، فنوسع قدر الامكان على مود هنا نقدر نتحكم به. نقدمه شباب بمقدار 3 ثواني. اوكي، هسه هاي 3 ثواني. اوكي، ونخفض الصوت مالته من اديت، نخفض الصوت مالته الى -6. طبعا هاي الارقام انتم تقدرون يعني تستخدمون غير ارقام، لكن انا جربتها ممكن انه يعني طلعت نتيجة يعني جيدة. هسه هذا نوبة اللخ تسوي له دوبليكيت. الاستنساخ اللي استنسختوه اللي هو هذا، اوكي، هذا نوبة اللخ تسوي له دوبليكيت، وتجيبون نوبة اللخ هنايا. يلا شكو، يلا اوكي. وهسه يعني انتو تعرفون هنا 3 ثواني اخذنا، فتاخذون بعد 3 ثواني تصير يلا 6 ثواني. اوكي. طبعا هسه هذا لما نستنسخنا احنا، لما سوينا اديت على اول واحد، فالثاني راح يكون طبعا نفس الاستنساخ بالصوت. يعني هسه لما تدخلون على اديت راح تلقون نفس الفوليوم -6. فهسه خلينا نشغله ونشوف. مرحبا اصدقائي شباب وبنات، اتمنى تكونون بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين باحباكم واعزاكم. مثل ما شفتوا اصدقائي انه صار صدى بنسبة معقولة. طبعا هاي العملية تقدرون تكرروها، انا راح اسويها بعد مرة واحدة بس. اوكي، وتقدرون تكرروها الى مدايات اخرى. فهسه هذا الاخر واحد اللي هو هذا راح نسوي له دوبليكيت. اوكي، لا نسوي له دوبليكيت ونسحبه للبداية. احنا هذه كانت يا ثانية كانت 6، لذلك هاي خلينا نسويها 9. اوكي 9. وهذا تسوي له اديت. طبعا انتم تقدرون تستنسخوه وبعدين تسوي له اديت، بس على مود تختصرون الوقت فتسوون اديت على هذا على مود بس مجرد تستنسخوه. فهسه هذا نسوي له اديت. نسوي له اديت شنو؟ بس هذا مو كان -6 الصوت، يصير -10. اوكي، يصير -10 وتسوي له دوبليكيت.
وتسحبوه مرة ثانية. تجيبوه هنا، هو هنا قد كان 9 فيصير 12 إذا 3 يلا أي 12 مضبوط. أوكي هسه خلينا نشغل ونشوف. مرحبا أصدقائي شباب وبنات، أتمنى تكونوا بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحباكم وأعزائكم. أوكي شباب، هسه هذه يعني صار الصوت شوية أعمق، يعني تقدرون طبعا تسوون دوبليكيت، يعني استنساخ لهذا الصوت وتنزلون الصوت. يعني هي الفكرة أنه تسوون استنساخ للصوت وتقدموه مدة زمنية كانت تكون 3 أجزاء من الثانية أو أقل أو أكثر، أنتو حسب ما يعني الشغلة اللي تعجبكم. أوكي، وتنزلون الصوت كل مرة تسوون بيها دوبليكيشن، وكل مرة 2 يعني كل استنساخ مرتين يكون نفس السيتنج. اوكي شباب، هسه هاي الطريقة الاولى. الطريقة الثانية انسوا هذا كله، هذني كلهن سووا لهن ديليت. اوكي نرجع على الصوت الاصلي اللي هو هذا. مرحبا أصدقائي شباب وبنات، أتمنى تكونون بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحباكم وأعزائكم. اوكي شباب، هسه هذا تدخلون على edit من هنايا وتجون هنايا اللي هو هساني وين بالاوديو. هاي هنا شباب الاوديو. اوكي الاوديو، وهنا هذني السيتنج اللي هي هذه الاشاره. تروحون على ديلي تضيفوا له تاثير ديلي. اوكي شباب، هسه بالديلي خلينا نشوف شلون صار عندنا. مرحبا أصدقائي شباب، مرحبا أصدقائي شباب وبنات، وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحباكم. سمعتوا شباب؟ عبارة عن يعني خربطة، لأن الديلي مالته كلش كبير. الديلي تايم تجون على هاي الديلي تايم شباب، هاي ديلي تايم اللي هي هم مختارين 1 سكند، كلش هواية، فتختارون تنزلوه إلى 0.1 من السكند. اوكي هسه إذا تلاحظون، هسه راح أرجعه هنايا نسوي له بلاي. مرحبا أصدقائي شباب وبنات، أتمنى تكونوا بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحباكم وأعزائكم. شفتوا شباب؟ رأسا صار الصدى بشكل كلش ممتاز. يعني أنا بالنسبة إلي صراحة تفاجأت بهاي التأثير، لأنه فتشي يعني يعوضك عن يعني شفتوا إحنا شقد سوينا كم طبقة؟ سوينا بحدود 6 طبقات بالطريقة التقليدية، بينما هاي الطريقة ما تحتاج، بس مجرد تضيف تأثير للصوت. هنا الشغلات اللي تقدرون تتلاعبون بيها هي الفيدباك. انا جربتهن اغلبيتهن يعني ما بيهن ذاك التأثير، لكن الفيدباك يعطيك عمق للصدى. فهسه هو على 50%، اذا الزودة خلينا نقول 70% وترجع تشوف الصوت. مرحبا أصدقائي شباب وبنات، أتمنى تكونوا بخير وصحة وسلامة ودائما مجموعين بأحباكم وأعزائكم. صار شنو شباب؟ صار يعني كأنه الصدى أعمق، يعني الصدى كأنه تأثيره أوضح. فأنتوا هاي تقدرون طبعا تتلاعبون بيها، تزودوها وتنقصوها، ولا تتلاعبون ببقية السيتنج. أنا يعني على رأيي يعني لا تلعبون ببقية السيتنج، لأنه أنا جربتهن كلهن وانتوا براحتكم. ممكن أنه يكون ذاك التأثير لكن مو ذاك التأثير العميق. اوكي شباب، لهنا كانت الحلقة ممكن أن تكون قصيرة، لكن أنا إن شاء الله عندي حلقات يعني هواية مواضيع هواية تخص البرنامج وغير البرنامج إن شاء الله بالمستقبل. إذا نجح طبعا تصوير هاي الحلقة، يعني هسه أنا بعدني ما شايف يعني ما شايف النتيجة. إذا نجح تصوير هاي الحلقة فنمشي بقية الحلقات بنفس الأسلوب. فلهنا وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وشاركوا المقطع بين أصدقائكم، ونشوفكم بخير بالحلقة الجاية. مع السلامة.